Salut يا جماعة، أنا نحب نحكي لكم حكاية صارت لي قبيلة شوية في ال JCC، والفيديو هذا نحب العباد الكل تبارتاجيه، العباد الكل تبارتاجيه. أنا نعمل في interview مع قناة ما نعرفش شنو، وجيتك مريم شعبين ولا بن شعبين حاجة كيف ما هكا، مدت معايا وجهها وقالت لي اسمع لالا اسمع لالا، العبيد قاعدة وانت جاية مدة وجهك تعمل في سيلفي مع عادل الإمام. انا متربي عليها، هزيت روحي ومشيت وهي قاعدة تدرى فيش تحكي تت ولا شنو من لا مستويات. انا لهنا مريم بن موليهم نشريوها، مش بن شعبين جايين من ورا البلايك. انا بحياة راس بابا نشري امها قناة، انا امها قناة بحياة راس بابا بابا. وهي ذيك علاش هي ما نجحتش في حياتها؟ ما فهمتش. احنا في الواحد قاعدين، هي يا في الصفة يا الثانية يا الثالثة، طلعت مدت وجهها ما نعرفش توري في قدها في زينها في الربع متاعها ولا مش عارفة شنية، تحب تعمل ال buzz. ال buzz خاطرها طافية طافية، مش بش كيف برشا ذاوين، خاطرها طافية. قلها هذيك علاش راجلك طايشك ولا انت خاطر الرجال تحب وحدة معرس، فنينة معرفة مش normal، مش normal تحب وحدة معرس. وانا نقول لك انا كلمت l'avocat نتاعي، طب شوف شنو نعملولك، طيحه معايا انا مع لليتك. وانا ممثله، اي ممثله مش ثلاثيه، ممثله كبيره زيده بحياة راس بابا ما العبيد هذم. ونقول لك اللي انا كلمت l'avocat نتاعي، تا تشوف ايش يعمل لك، اتاو تشوف ايش يعمل لك. ونقول لك حاجه، خلينا نقول لك.